السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير في احسن الاحوال، ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غادي يكون من بيم باش نشوفوا العروض والتخفيضات نتاع يوم الثلاثاء. خليكم مع الفيديو بلا ما نطول عليكم ونبداو الفيديو على بركة الله. كاين هنايا عندنا هذا الصابون، هذا ديال الصابون السائل ديال اليدين، كيجي فيه تقريبا شي 4 ديال الشكيلات هكا، الثمن ديالو كيبقى ب 12 درهم، راه فيه 750 ملم. ومن بين الجديد ديال البيم جابوا هذا ال confiture هذا بالنسبة للناس اللي عندهم الحساسية ديال الجلوتين، كاين فيه جوج انواع، كاين ديال ال fraise وكاين حتى هذا ديال المشماش، والثمن ديالهم كيبقى 22 درهم. ومن بين العروض كاين حتى هذا الفرماج هذا نتاع كامبو حجم العائلي، كتجي فيه 96 قطعه والثمن ديالو كيبقى 52 درهم. وكاين حتى هاد الفاكهة هذه اللي كتجي على هذا الشكل، كيجي فيها جوج اشكال، كاينه فهاد الاحمر وكاين حتى الازرق ديالها، والثمن ديالها كيبقى ب 10 دراهم كما كتشوفوا. وكاين حتى هاد الملحة هذه ديال الهيمالايا الوردي، كاين حتى هي من بين الجديد ديال البيم، كيجي الحبيبات ديالها صغيورين والثمن ديالها كيبقى ب 12 درهم كما كتشوفوا. وكاين حتى هاد الفرماج اللي مزيج ما بين الايدام والموتزاريلا تاع la marque غاستروميكس، حتى هو كيجي فيه كيلو والثمن الحالي ديالو كيبقى ب 60 درهم. ومن بين العروض ديال البيم كاين عندنا حتى هاد ال paquet ديال الجبن، كيجي فيه 3 ديال العلب لداخل، والثمن ديال هاد ال pack كيبقى ب 30 درهم. وكاين حتى هاد الزبدة مارغرين ديال اللذة، كتجي فيها وحده نص كيلو 500 غرام، وكتجي الصغيرة ديالها كتجي فيها 250 غرام اللي هي رابعه، والثمن ديال هاد ال pack كامل كيبقى ب 20 درهم. وكاين حتى هاد الموتزاريلا هادي نتاع الراعي، حتى هي كتجي فيها كيلو والثمن الحالي ديالها كيبقى ب 50 درهم. ومن بين الحوايج اللي لقاو اقبال كبير هنايا في بيم هي هاد الزبدة هادي نتاع البان، صراحة بزاف ديال الناس اللي شكروها خداوها وشكروها، وهادي راها فيها كيلو والثمن ديالها كيبقى ب 70 درهم. وكاين حتى هاد الكريمة ديال الطبخ نتاع la marque غاستروميكس، حتى هي راها من الحجم الصغير، كاينه فيها حتى الحجم الكبير، والثمن ديالها هادي كما كتشوفوا كيبقى ب 16 درهم. وكاين حتى هاد العلبة ديال الطون هادي كتجي فيها 400 غرام، هذا راه الطون ديال الزيت والثمن ديالو كيبقى ب 34 درهم. ولا وصلتي بالفيديو حتى لهنايا ما تنساوش تدعمونا باللايكات ديالكم وديروا متابعه للقناة باش يبقى ان شاء الله يوصلكم دائما الجديد. وكاين حتى هاد الكريم ديال الطبخ هادي صراحة هي اول مرة كنشوفها جابها بيم، ثمن الكريمة ديال الطبخ كيبقى ب 21 درهم. وكاينه حتى هذه الكريمة ديال الحلويات، وهذه الثمن ديالها كيبقى ب 23 درهم كما كتشوفوا في الصورة. وكاين حتى هاد ال pack هذا نتاع الطون تاع مطيشه، حتى هو من بين العروض ديال اليوم، كيجي pack فيه 6 ديال العلب ديال الطون د مطيشه، هاد الثمن ديال ال pack كامل كيبقى ب 34 درهم. وكاين حتى هاد القهوة هادي نتاع VIP كابوتشينو، الثمن ديالها كيبقى ب 32 درهم كما كتشوفوا. ومن بين العروض ديال اليوم كاين حتى هاد المولينيكس هادي، كتجي على هاد الشكل هذا، كيجي معها حتى الكاس الصغير ديالها ديال العطريه، فيها 1000 واط والثمن ديالها كيبقى ب 250 درهم. هذا هو الشكل ديالها من الداخل كي كيجي. وكاين حتى هاد القريعات هادو ديال la salle اللي كيجيو على هاد الشكل هذا، كاين تقريبا فيهم 4 ديال اللوينات والثمن ديالهم كيبقى ب 12 درهم. وكاين عندنا حتى هاد المعجون ديال الاواني كيجي على هاد الشكل هاد السطيل هذا، كيجي فيه 2 كيلو والثمن ديالو كيبقى ب 19 درهم. وكاين حتى الصغير ديالو هو هذا، كيجي على هاد الشكل هذا، فيه كيلو وتا هو تقريبا فيه راه كاين هاد الخضر هذا وكاين حتى في الاصفر، وكيبقى الثمن ديالو ب 10 دراهم. وكاين حتى هاد الصابون السائل هذا ديال الاواني تاع la marque ديستو، راه كاين فيه ديال الحامض وحتى ديال الخزامه، كيجي فيه لتر والثمن ديالو كيبقى ب 8 دراهم كما كتشوفوا. وكاين حتى هاد الغلاي هذا ديال الماء اللي كيجي على هاد الشكل ديال inox، صراحة ثقيل زوين وكيهز 3 يترو والثمن ديالو كيبقى ب 140 درهم. وكاين حتى هاد ال pack هذا نتاع papier toilette، كيجي فيه 6 ديال الحبات تاع جامبو والثمن ديالو كيبقى ب 28 درهم كما كتشوفوا. وكاين حتى هاد الجلدة هادي ديال الحمامات اللي كتجي على هاد الشكل هذا، كتلصق هكا في الارض ولا بغيتي تلصقيها حتى في الحيط، كيحكوا هكا بها الرجلين، ولا بغيتي تلصقيها حتى في الحيط كيحكوا بها الظهر ولا. وهادي الثمن ديالها كيبقى ب 23 درهم. ومن بين الجديد ديال المرجان كاين حتى هاد ال plaque هذا، الدرجة ديال الحرارة ديالو كتبقى 360 درجه. صراحة انا اول مرة كنشوفو في مرجان، اللي مجربو ولا اللي خداه يخلينا الراي ديالو في التعاليق. والثمن ديالو كيبقى ب 320 درهم. وكاينه حتى هاد الجلدة ديال الحمامات بحال اللي كنت شاركت معكم الاولى، غير هذه راه كتجي من الحجم كبير، حتى هي كتلصق هكا في الارض ولا في الحيط. والثمن هذه من الحجم كبير، الثمن ديالها كيبقى ب 35 درهم. وكاين حتى هاد القلايه الهوائية air fryer، كتجي على هاد الشكل هذا من الداخل، وكتهز 5 لتر هكا تاع la marque كيوي، وكيعطيوك معاها تقريبا 6 ديال les papiers cuisson، والثمن ديالها كيبقى ب 450 درهم. ومن بين العروض ديال هذا الاسبوع كاين الجديد حتى في هاد الجليدات هادو اللي كيجيو مع في الكوزينة هكا مع الجنب ديال السباله ديال لافابو، كتحطيها كتدخل هكا ما بين الروبيني، وكتحطي فيها اسفنجه ديال الصابون، وتحطي معها حتى الصابون السائل، والثمن ديالها كيبقى ب 5 دراهم. وكاين حتى هذا ال mixeur هذا ديال inox، كيجي على هذا الشكل، وكيجي معاه حتى الكاس ديالو هكا باش كطحن، الثمن ديالو كيبقى ب 110 دراهم. وكاين عندنا هنايا حتى هاد هكا هاد ال pack نتاع فريشطات، وكاين حتى المعلقات كيجيو فيه 6 ديال الفراشط و6 حتى ديال المعالق، وكاين فيهم حتى الماس، كاين فيهم اللوينات، والثمن ديالهم ب6 كيبقى ب 15 درهم للباكيه. وكاين حتى هاد الطبيصلات هادو اللي كيجيو transparents هكا على هاد الشكل ديال الوريده، هادو راه فيهم العبارات. كاين هذا تقريبا الحجم المتوسط كيبقى الثمن ديالو ب 15 درهم. وكاين عندنا حتى هاد ال pack هذا نتاع عصير ديال جيتوس، كيجي فيه pack 6 ديال الباكيات، كاين هذا كاين فيه ديال ال fraise، وكاين فيه حتى هذا ديال الليمون، الثمن ديالو كيبقى ب 10 دراهم. وكاينه حتى هاد la valise هادي من الحجم كبير، حتى هي من بين العروض ديال هاد الاسبوع، حتى هي عاد جابوها جديدة، الثمن ديالها كيبقى ب 250 درهم. وكاين حتى هاد ال couvre-lit هادو، كيجي couvre-lit كيجيو معاه جوج مخدات لداخل اللي نتاع جوج بلايص، كاين في هاد الموف وكاين فيه حتى الكرونه ديالو، تقريبا فيه شي 3 د اللوينات حتى هو ولا 4، والثمن ديالو كيبقى ب 100 درهم. كاين حتى هاد القريعات هادو ديال نوتيلا، بالنسبة للناس العشاق ديال نوتيلا، هادي كتجي فيها 750 غرام، والثمن ديالها كيبقى ب 70 درهم. وحتى لهنا كنا وصلنا لاخر الفيديو، ونتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، والى اللقاء الى الفيديو السابق ان شاء الله.